شلون يتعامل الإمام الرضا مع خدمة الحسين؟ اسمع هذا الموقف العجيب. دعبل الخزاعي يدخل على الإمام الرضا ويقرأ له قصيدته التائية. الإمام صلوات الله عليه ينطي دعبل الخزاعي 100 دينار، 100 دينار مبلغ كبير. فدعبل الخزاعي يقول له: ما لهذا جئتكم يا ابن رسول الله؟ أنا ما قرأت على الحسين وما كتبت للحسين صلوات الله عليه على مود مبلغ من المال، إذا كان ولا بد أريد قطعة من ثيابك، قطعة من القماش يا ابن رسول الله من ثيابك. فالإمام الرضا صلوات الله عليه يدخل ويجيب له قطعة من القماش، يجيب له قماش، فيقول له: اعلم يا دعبل إن هذا القماش، إن هذا الثوب قد صليت فيه 1000 ليلة، وفي كل ليلة أصلي 1000 ركعة، وختمت القرآن 1000 مرة في هذا الثوب. فأخذه، ما طول أنت تقرأ على الإمام الحسين، ما طول أنت تكتب للحسين صلوات الله عليه، تستاهل هذا الثوب المبارك. لذلك أهل البيت صلوات الله عليهم يجلون خدمة الإمام الحسين، يحترمون خدمة الإمام الحسين، يقدرون خدمة الإمام الحسين. والسؤال هنا: بزمننا منو اللي يستحق يحصل قميص الإمام الرضا اللي ينطاد دعبل؟